بس صبري. يا الله. لا، صعبة. في الزاوية البعيدة، في الزاوية. هذا الجول، جول التعادل ضد الأرجنتين، العراق الأرجنتين. أيمن حسين، نعم. فشي فرحة كبيرة. مساء الخير يا بغداد، مساء الخير، يمسي على الجميع. نعم، إنه أيمن حسين الذي يطرب. طبعا فشي اخر لحظات. فرحة. اخر لحظات الشوط الثاني الاول، يا ربي. العراقيين، هدف التعادل للعراق، عودة في شوط المباراة. طبعا احنا طالعين رايحين روتردام، وبالقطار وقاعدين دا نسمع المباراة، نشاهد على التليفون، بالتليفون قصدي. من الفرحة بعد ما اقدر احكي. فشي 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 فرحنا، فرحنا جدا جدا جدا. احلى فرحة، عظيم، احلى فرحة، احلى فرحة. الجول العراقي اللي اجى بالشوط الاول بالدقيقة الاخيرة. الحمد لله ربي، ان شاء الله دائما العراق منتصر. احلى فرحة، شكرا يا رب.